السؤال دائما عم يجيني، اعطيني لو سمحت افضل انواع ادويه القريب، الرشح، السعال، اللي هي الادويه العرضيه وبدون دعايات تجاريه، لحتى ياخذ فكره عن الادويه الافضل حاليا في السوق. طبعا الادويه اللي رح اذكرها هلا ليست هي الوحيده، في قد تكون هناك ادويه مماثله، لكن هذا اللي انا اخترته. بالنسبه لمسكنات الالم، بالنسبه لخافضات الحراره، برودول 500 اثق فيه بشكل جيد. ممكن احنا ناخذ حبه الى حبتين للبالغين كل 6 ساعات. موجود ايضا هو برودول 1000. شايفين؟ من الادويه اللي انا عجبتني وشفت فائدتها جيده مثلا باراسيتامول الرائد عيار 1000 ايضا جيد. اذا ننتقل نحن طبة العلبه، اذا ننتقل لادويه اكثر قوه، طبعا معروف عند كل السوريين البرودول بلس كي، فيه ديكلوفيناك. لكن الديكلوفيناك غير مناسب 100% لمرضى ارتفاع ضغط الدم، غير مناسب لمرضى القلب ومرضى القرحة الهضمية، وغير مناسب أيضا لمرضى قصور الكلية والحوامل. هي بالنسبة لمسكنات الألم الأكثر شهرة. إذا ننتقل لأدوية السعال، دواء السعال النباتي الأكثر أمانا للحوامل، للمرضعات، لكبار السن، اللي ما بده يكون فيه كحول في الشراب، اللي ما بده يكون فيه سكر في الشراب، هو البروسبان. هي البروسبان. فالبروسبان فعال منذ عشرات السنين وآمن. أما إذا ننتقل لشراب سعال فيه مواد كيميائية لحتى نحصل على نعاس، نحصل على تسكين سعال خاصة في الليل، فالمثال الأشهر هو التوبلكسيل والبروتكس. هي البروتكس على سبيل المثال. الأكسوميمازين مضاد هيستامين جيل أول فعال جدا في تثبيط السعال خاصة الليلي، تخفيف نوبات السعال الليلي. أما بالنسبة لأدوية الرشح فنحن عندنا عدة أقسام. أدوية الرشح إما تحتوي على مضاد تحسس فقط، وإما تحتوي على مضاد احتقان فقط، وإما مضاد تحسس واحتقان، حسب ما المريض بيختار. إذا نحن عم نحكي عن أدوية رشح فعالة وتحتوي على مضاد تحسس فقط، فطبعا نحن امام البرودول كف اند كولد اند كف. كلمه اند كف معناتها انا فادتني بالاضافه لموضوع الرشح، موضوع السعال، لانه بيحتوي على الديكستروميثورفان، فصار فعال جدا في الرشح والسعال ولامراض امراض الشتاء، بدون ما انا احط في هذا الدواء مضاد احتقان. مثل ما حكينا في الفيديو السابق، مضاد الاحتقان قد يرفع سكر الدم وقد يرفع ضغط الدم. ايضا نو فلو اتش بي بي هو مثال مشابه وفعال، فيه مضاد تحسس وفيه ديكستروميثورفان، ومثل الدواء السابق فيه باراسيتامول فبيخفض الحراره ايضا. اذا انا ما بدي مضاد تحسس، ما بدي انعس، وبنفس الوقت بدي فقط مضاد احتقان مع الدواء، فانا امام خيار ممتاز هو الاسكونات. الاسكونات فيه جويفينيزين مقشع، وفيه الباراسيتامول طبعا، وفينيلفرين 6 ملغ كمضاد احتقان. أما إذا بدي شيء فيه مضاد احتقان وفيه مضاد تحسس، مضاد الاحتقان يكون تركيزه عالي بحيث أنه أنا أحصل على نتيجة جيدة، فأنا أمام الجور على سبيل المثال، مضاد تحسس قوي زائد فينيلفرين 10 ملغ. كمثال أخير ممكن نذكر دواء يحتوي على الإيبوبروفين مع أدوية الرشح والاحتقان كبديل عن السيتامول كأقوى، هو الفلوركس. لكن طبعا نحن الإيبوبروفين بنعرف موضوع الضغط، موضوع القرحة، موضوع وجع المعدة، رغم انه الإيبوبروفين فيه 200 ملغ بس، وهي نسبة ما كبيرة. هذا اللي بدي اذكره. شكرا جزيلا لكم.